السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى عائلة في العالم كله، في اليوتيوب وفي المجرة؟ عاملين ايه؟ يا رب تبقوا كويسين. انا النهاردة هعمل لكم فيديو يا رب يعجبكم وينول اعجابكم. بس قبل ما ندخل على الفيديو، قبل ما نشوف الفيديو، قبل اي حاجة، محدش ينسى اللي مش مشترك يشترك ويفعل الجرس ويعمل اشتراك، واللي ما بيعملش لايك يعمل لايك، واللي ما بيشوف شوية ويمشي لا شوف الفيديو للاخر هيعجبك ان شاء الله. واللي ما بيشيرش يشير الفيديو، واللي ما بيكتبش تعليق يكتب تعليق. يعني عايزين نكبر العيلة بتاعتنا كده، وان شاء الله ينول اعجابكم وندخل على الفيديو باذن الله. صباح الخير يا جماعة، صباح الخير، عاملين ايه؟ يا رب تبقوا كويسين. النهاردة بقى هنبدأ يوم جديد كده وبنشاط وبحيوية، ونقوم بقى علشان نروح نشوف شغلنا ولقمة عيشنا ولا ايه. يلا بقى خليكم معايا وان شاء الله الفيديو يعجبكم بإذن الله. واحنا يا ناس النهارده اهو دلوقتي بنفطر وباكل دلوقتي، والفطار بتاعي علشان ايه بقى استعد خلاص بقى عشان اروح شغلي. وخليكم معايا وان شاء الله الفيديو يعجبكم. هنا بقى عشان بشوف البريد، في بريد جالي او حاجة ولا لا، او رايح اركب عربيتي او سيارتي عشان اروح بقى شغلي. بس مستني واحد صاحبي بقى لسه هيجي بقى، مستني لما يجي عشان هيجي معايا. ازيك يا زميلي؟ عامل ايه يا عم؟ وحشني يا عم، انت فين يا عم؟ ما بتجيش ليه يا عم؟ مش قلت لك تبقى تيجي؟ ما بتجيش ليه يا عم؟ لا تعالى يا عم، انا قاعد لوحدي يا عم. لا لا يا عم، اقعد معانا يا عم. ولا ايه؟ ولا انت يا عم ما بتجيش غير عشان نروح الشغل وخلاص؟ يبقى تعالى كده في الويك اند نقعد مع بعض وخلاص. اما انت عارف يا عم الشغل وعارف طلبات البيت يا عم. انا واحد متجوز مش زيك يا عم، انت قاعد فاضي ووراكش حاجه وقاعد لوحدك. انما انا عندي ولية وعندي ناس وعندي ناس كتيرة واهلي بيجوا واهلها. يا عم انا عامل ايه يا عم؟ يعني ولع في نفس الله يا عم، وده يا عم حاجه بسيطه يا عم. انا مش عارف حتى في شغلي بيطلع لي اللوجو ده. هو اللوجو ده ورايا ورايا في كل مكان. في الشغل بيطلع لي، في البيت بيطلع لي، في الموبايل بيطلع لي. ده ايه ده؟ يا جماعه ادخلوا عنده يا جماعه، ريحوني منه يا جماعه. ريحوني منه يا بجد، كل حد شويه بيطلع لي. ريحوني منه. يلا ادخلوا عنده ده وقولوا احنا من طرف السيمو، ولا احنا ده جايين لك من عند السيمو، اي حاجه يا جماعه. ريحوني، ده ايه ده؟ يا عم النهارده الشغل كان كتير قوي وواحد تعب بجد قوي، يعني الواحد مش عارف يعمل ايه. تخيل اجي الاقي الناس اللي معايا سايبين لي شغل كتير وسايبينه لي انا اللي اعمله. ده ايه ده؟ هو مفيش تعاون ابدا كده؟ يعني مفيش تعاون ما بيننا خالص؟ يعني المفروض نتعاون يعني. لكن ده حاجه بجد بجد حاجه مستفزه. فعلا والله يا عم الشغل كان كتير وكانوا حاجة بجد فظيعة. أنا مش عارف أنا ايه ده. ايه الناس دي؟ هما بيجوا عشان يقعدوا خلاص ياخدوا فلوس رواتب على الفاضي وخلاص؟ ده ايه ده يعني هما ما بيشتغلوش؟ طب بيجوا ليه؟ يقعدوا في بيتهم أحسن وخلاص، يشتغلوا من بيتهم وخلاص. ده ايه ده يا عم؟ ده ايه حاجة بجد مستفزة فعلا أوي. أهلا، ازيك يا عم؟ عامل ايه؟ أخبارك ايه؟ انت فين يا عم؟ من زمان محدش بيشوفك، لازم كل مرة اشوفك كده بالصدفة. يا اخبارك واخبار الاهل ايه والاسرة؟ يا رب تبقوا كويسين. الحمد لله يا صاحبي انا كويس. انت فين يا عم؟ الحمد لله. انا كل مرة برضك فعلا بقابلك صدفة. هو احنا ما بنتقابلش غير صدفة؟ عمرنا كده ما نتفق ابدا ونتقابل مع بعض كده في يوم نتفق ونقول للشلة ونخرج كلنا مع بعض؟ لا يا عم، احنا لازم نشوف بجد كده يوم ونتقابل كلنا مع بعض. ما ينفعش كده كل مرة نتقابل صدفة. لا. انت اخبارك ايه وعامل ايه؟ ولسه برضك بتقعد لوحدك كده ولا ايه؟ ايوه يا عم، انت عارف ان انا بقعد لوحدي وقاعد لوحدي، واخد كده شقة وحلوة كده وقاعد فيها لوحدي. وانت عارف بقى الاهل طبعا بروح لهم وبشوفهم وبطمن عليهم، وساعات بيجوا يقعدوا معايا وساعات بروح اقعد معاهم. انت عارف بقى الواحد بقى شباب بقى وبيحب ياخد حريته يبقى براحته شوية بقى. وانت برضك عامل ايه؟ قاعد مع اهلك كده ولا برضك زي حالاتي كده قاعد لوحدك ولا ايه يا عم؟ ايوه يا عم، قاعد مع اهلي والحمد لله وربنا يخليهم لي وكل حاجة. بس انت عارف بقى الواحد قاعد برضك لوحده وقاعد انطوائي كده في حاله، ماسك تليفونه ولا قاعد على كمبيوتر وخلاص. ده اللي هو بيعمله. اذا حبيت اخرج اخرج، مش عايز اخرج ما بخرجش. وقاعد اهو، هنعمل ايه بقى؟ هي دي حالة العزوبية وحالة الشباب الايام دي.
يا عم ربنا يكرمنا كده بنات الحلال انا وانت كده ونتجوز احنا، ونشوف لنا بنات الحلال كده ونتجوز ونستقر بقى في حياتنا، لما احنا قاعدين متشحططين كده ومش عارفين نعمل اي حاجة في اي حاجة وحياتنا كلها ملخبطة. يا رب يا صاحبي يا رب، ان شاء الله باذن الله. طب انا هسيبك بقى، انا همشي علشان لسه عايز اشتري حاجات وعايز اروح، جاي من الشغل تعبان وعايز انام مش قادر. واشوفك ان شاء الله قريب تاني يا عم، ابقى اديني رنة ولا ابعتلي رقمك علشان ابقى نتكلم ونتفق كده ونخرج مع بعض احنا والشلة كده ان شاء الله. ماشي يا صاحبي، وانا كمان وانت كمان اديلي رقمك ونتفق كده ونخرج ونتقابل، بدل ما احنا كده بنتقابل بالصدفة وكل مرة نتقابل في سوبر ماركت ولا نتقابل في مطعم. يا عم ايه، لا خلاص احنا نتقابل، نتفق كده في يوم ونتقابل ونشوف كده ونتفق مع الشباب مع الأصدقاء والأحباب ونخرج كلنا كده مع بعض في يوم وخلاص ونتقابل وخلاص. يلا، خد بالك من نفسك وابقى طمنا عليك يا صاحبي. واخيرا النهارده الخميس، يا الواحد هينام براحته وياخد بقى راحته في النوم بقى وايه. بكره الجمعة والسبت اجازة، ياه ده انا هنام لحد يوم السبت ان شاء الله. يلا بقى نستنى بقى ما نوصل البيت بقى، يلا عشان نروح البيت. واخيرا وصلنا البيت، يا بعد عناء طويل. الحمد لله الواحد يدخل يقعد ياكل له حاجة، يقعد شوية وينام. يا ده البيت ده جميل، انت وحشتني اوي يا بنتي، بيتي انت وحشتني اوي بجد. يا اخيرا روحت البيت. يلا بقى لما اروح اشوف لي حاجة اكلها كده واغير هدومي واشوف حاجة اكلها واقعد شوية وانام، شكلي والله هغير وانام على طول بجد. ده كان يوم متعب. لا خلاص انا مش هيجيلي نفس، انا مش عايز اكل، انا عايز انام، هروح انام بقى وخلاص. وامري لله، مش قادر اعمل اي حاجة، هنام. يلا بقى انا رايح انام. وبكده يا جماعة يبقى الفيديو خلص، ويا رب يعجبكم. اتمنى الاشتراك وتفعيل الجرس واللايك والكومنت والشير، وقولي رأيكم في التعليقات. الفيديو حلو ومحتاج اي ملاحظات او في عليه اي ملاحظات او حاجة، ولا جميل واستمر على الطريقة ديت ولا لأ، واللي عنده افكار او اللي اعملها يقول لي وانا اعملها. واشوفكم على خير ان شاء الله، يا احلى عائلة في المجرة وفي العالم كله. يلا كلكم خدوا بالكم من نفسكم ويا رب تبقوا كويسين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.